عذابتنا ذا الليل نار موقدة، إياك نعبد وإياك نستعين. يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي النار ما تحرق إلا رجله، المجرم اللي يحاوص يطرح جرمه يا راعي استاره بالغراعي الخرمة. اللحية الفرق بين الرجل والحرمة، والنار ما تحرق أن كان ابن عتقان فكر صاحي، يحط للدرب الطويل نهاية، قانونه ما هو كذا حاسب راحتكم تشوتونه، للساعة باقي جماهير يحبونه، والنار ما تحرق إلا رجل. تذكروا في أيام بن شلاح، فبركه ودعايا، بالله من ثور عصبك يا بالريفة، كذاب من قال لك لحيتك توليفة، شاعر عبيده يحسبني على كيفه، والنار ما تحرق أنا جبرت داهية ورياحي، لو كنت نايم ما تطيح الراية، يا الربع ليشال مشاكل والحزازية، حنا زملاء في الثنائي والرباعية، لكن بعض زملانا معه نفسية، والنار ما تحرق إلا وانا قصيدي ما محاها المحي، النحت من يمحى بالمحايا، المشكلة جات بين الشعب والعاهل، ولا يكذب إلا أنت والمجنون والجاهل، وليا عطتك صعوط جماعة تستاهل، النار ما تحرق علمتكم بقريرة والضحي، خل الزقارة تلمس الطفايا، إن كان طلعت لك واحد من العاشرة الواجب إنك تكمل موجز الناشرة، باب الهوى فيها خلق الله مختشرة، والنار ما تحرق إلا الله، يقوي حزبك على صلاحي، حكاية تبعث وراك حكاية، خلوا أنا من
سلايم يعني لا تنرفزني لا انت ولا فوجب المعنى يعجزني ماني عجينتك تعجني وتخبزني والنار ما تح احسب حساب الموسب وتمساحي واحسب حساب النار والدفايا علوم طوال مر الله يزينها أقول يا رب سكنها مساكنها أقل صح العرب ولا مجننها والنار ما تحرق إلا يا صحابنا سلحتكم بسلاحي وش عاد تبغون أسلحة ورماياه